يا أسفاه ويا ويلاه، هذا المسلم يقول بلسانه: فداه أبي وأمي وفداك أبي وأمي يا رسول الله، نحن نحب يا رسول الله، ولكنهم لا يتبعون، ولكنهم لا يطيعون، ولكنهم لا يختارون سنن رسولهم محمد صلى الله عليه وسلم. لأجل ذلك يا إخواني في الله غلبنا وأصبحنا مقهورين وأصبحنا أذلاء وأصبحنا يا إخواني في الله ليست لنا وزن في ميزان الحكومات وفي ميزان الوزارة. فالالتماس منكم أن تختاروا سنن نبيكم وتتفاخروا وتفاخروا بها، وكذلك ينبغي لكم أن تعلموا أولادكم سيرة نبيكم المشرقة اللامعة الطيبة الجميلة الجذابة الخلابة. فالالتماس منكم يا إخواني في الله أن تقرأوا وأن تطالعوا سيرة رسولنا ورسولكم محمد صلى الله عليه وسلم.